السلام عليكم الخوت، مدة هادي ما درت لكم شي فيديو. تهضرت لكم ديك الساعة، راه زمان هادي، راه سنوات هادي باش كنهضرت لكم على واحد le four كنت خديتو من بيم، خديتو promotion، كان الثمن ناقص ديك الساعة. المهم داك ال woofer كان قاضي غرض، الثمن زوين، مزكنا ناضي. خلاص دازت المدة، راه كنت بعتو، الظروف تغيرات كدا طق طق، ولينا في طنجة خدامين هنا. هادي عام خلاص باش خديت واحد ال woofer عندي هنا، بغيت نبريزونطيه ليكم ونوريكم الطريقة ديال الخدمة ديالو. الا خديتي اي woofer نفس الطريقة باش تانستاليه، نفس طريقة الخدمة، وباش تعرف واش ال woofer ديالك تيخدم بلوتوث ولا لا، حنا نشوفو في هاد الفيديو هذا. ال woofer اللي خديت هو هذا كما كتشوفوا، الماركة سوني، سمين تبارك الله. من هنا كيشعل، هادي ال fonction باش تبدل ما بين هنا دايرين هما مسمينها TV، USB وبلوتوث. باش تعرف ال woofer اللي عندك واش كيخدم بلوتوث، ضروري تشوف العلامة ديال البلوتوث. الا ما كانتش العلامة ديال البلوتوث ما مصوراش كاع في الكرتونه ديال ال woofer ولا مصوره فيه هو براسو، عرفوا راه ما خدامش بلوتوث، هذاك woofer قديم، فهمتي؟ غيكون فيه غير تخدم غير بالفيشات، سواء ديك الفيشات اللي فيهم الجوج، سواء ديك الفيشه العادية ديال بحال ديال les écouteurs. وانا خلاص الا درتي USB، الا درتي USB كتخدم بها فيها play، ترجع للور تزيد القدام، ولا تبقى بارك باش ترجع في المزيكا ولا ال disque تحرك في الدقائق ديالك. هاد ال woofer خلاص سميتو SAD 20، حيت كاين SAD 40 كيجي بجوج. باش نوريهم لكم، هذا هو ال baffle ديالنا، baffle صغير فيه كابلي طويل. انا خلاص ما رخيتوش كامل، خليته مجموع هنا. هما علاش داروا كابلي طويل؟ حيت ممكن تبقى في الحيط وتعلق ودير واحد في واحد الجهة ودير الاخر في الجهة اخرى، على حسب انت الحطه اللي بغيتيها في البيت. نفس الشيء تا ال baffle الاخر، نفس ال plan، câble طويل. الراس اللي عندهم هكا داير فيشه بحال هاد الشكل هذا. عندنا ال prise ديالو يجي هكا، عندها ال transfo ديالو، adaptateur. ال prise كيجي هكا، نمشيو نطفيو على سيد كيتكفح. يعني تيطاب واحد خونا تما في خنيفرة كان تيدوز تيبيع النعناع. خلاص كاين واش مازالين ديك خوتنا اللي تيدوزو تيقولو النعناع دارو goût، يعني دارو goût. واحد خلاص كان تيقول نعناع نينيت نعناع نينيت، وخلاص هادو عاقل عليهم انا، اما اللي ما عقلتش عليه هو اللي كان تيدوز تيقول لك النعناع د غوادالوبي، نعناع د غوادالوبي. ما عرفتش غوادالوبي واش كاين اللي يعرفها، اللي déjà تفرج في هاد ال série هادي. قيلا مسلسل واش مكسيكي ولا تركي، بحال اين ابي، بحال شكون اخر اللي كانوا مبلين ديك السيريات اللي تلقى المغاربة كلشي كيتفرج فيه، اللي تيسرح البهايم تيخليهم تيجري للدير تفرج، وكاين اللي كيمشيو تلقاهم في القهوة كيتفرجوا كاملين مجموعين. قيلا انا كثرتو بركة عليا البنات اللي كيتفرجوا ولا العيالات ولا. المهم شنو هي الطريقة النعناع ما يتحرقش؟ نديروه في الثلاجة كما كتشوفوا هكا دغيا كي بحال قلتي ما تيكملش السيمانة ديالو كنلقاه هو كحال. واش تيخص تطرق عليه الميكا مزيان، واش تيخص ما عرفتش. هكا تنكونوا قادين اتاي، نرجعو نشرحو لكم ال woofer. كملوا خلينا في ال prise، ال prise 18 فولت، ما تياكلش الضو، خلاص 60 واط باش كيخدم. اييه هذا woofer ماشي بحالو هذا، المهم داكشي فيه قليل بسيط، ما كثيرش بحال ال woofer ديال اللي كنت وريتكم المرة ديال البيم، فيه تيخدم بال batterie، فيه دوك الفيشات الاخرين. هذا الفيشه اللي زايدين معاه هي هادي، الفيشه اللي ممكن تخدم زعما شي حاجة à part، هي وحده كتركبها في ال woofer، وحده كتركبها هي في التليفون بغيتي تخدم بلوتوث، ولا كتركبها خلاص التلفازه numérique الا فيها البلاصة ديالها. وانا خلاص كنخدمها في PC، تنوريكم الطريقة كيفاش. خليو هذا à part هنا. دابا نجيو للتركاب باش نسمعو الصوت ديالو كيفاش داير. خلاص كاين يسول الثمن ديالو، الثمن ديالو خديتو ب1000 درهم، الثمن زايد حيت صوني شي حاجة زايدة. ما كنتش ناوي نشريه، كان خاصني woofer. ما كانش عندي ديك الساعه. وكنت دزت Electroplanet، بان ليا تما غير شفتو محطوط. انا سوني تتعجبني، كنموت عليها حيت ماركة يابانيه، واليابانيين كي Japanese كيتقنوا الخدمه، هادي معروفه، الخدمة ديالهم qualité. ايه، المهم كنت دزت Electroplanet، بان ليا تما، ما زعمتش ديك الساعه، ما عرفتش واش ناضي. جيت تنقلب عليه، والو، ما كثرش الفيديوهات عليه. لقيت غير الهنود، الهنود حيت قراب مني اليابان، هما اللي تقداو تما. راك عارف شي ديال هوليوود، المزيكا وكذا، تتقداو مليح. المهم صافي، عجبني ديك الساعة اللي كنت مشيت Electroplanet. رجعت للخدمه، دازت السيمانه، ال week-end الاخر فاش مشيت ما لقيتوش. او plan، صافي، كيفاش قلبت عليه في par internet، بان ليا في Electroplanet ديال كازا، Electroplanet ديال كازا، لقيت promotion تما، واش ناقصه شي 100 درهم ولا. صافي قلت ما نكتبش. انا كنت سارة ديك الساعه، دزت المرجان، وانا نلقاه المرجان. غير المشكلة كنت لقيتو مضروب من هنايا نيت، كملت ليا الضربة هادي، لقيتو هذا ما تقيلش بزاف. قلت ويلي ما تقيلش، ما يكونش شي حاجه، واخا ياك ما مزور هذا داك اللي كان في Electroplanet هو الحقيقي. سالا صافي، بديت باش ناخدو، قلت لهم هو راه هذا مضروب وعندكم مده هو محطوط، حيت هو اخر واحد بقى لهم تما في stock، ماشي في stock، كانوا دايرينو عارضينو قدام هذوك les écrans اللي كيتباعو تما. قلت لهم هذا كذا كذا، ساعة ما فاش بغيت تقدى الحاجة كتقدى بهذاك الثمن، ما كاينش هما ينقصوا عليك. صافي خديتو ب1000 درهم، قلت لي ها هي. دابا نشوفو الطريقة ديال التركاب. خاص التركاب راه ساهله، عندك هاد جوج فيشات، هادو هما جوج بلايص ديالهم. راه عندك هاد الحفيره هادي، راه باين بانها ما خصكش، ما غاديش تقلبها، جهة وحده اللي كتركب. صافي راه دخلت. نجيبو الفيشه اخرى، نفس ال plan، ما عندك فين دوخ، كتجيب كتسمع ديك الطقه تعرفها لصقات، ضربات لصقات. شنو بلاصة الضو، بلاصة ديال سميتو هي هنا، راه باينة فيشه وحده، راه ميمكنش تركب ليك هادي هنا، تركب ليك بلاصة الضو، راه باين دايرين تا الرمز ديالها، راهي ما باينش في الكاميرا عندي. هي شنو بقات لنا؟ بقات لنا فيشه اخرى. بغيتي تركب، بغيتي تخدموها بلوتوث بلا ما تركبها، بغيتي تخدمو مع PC تركبها هنا. نركبوها ونخدموها مع PC. المهم نركب الفيشات، نشوفو فين نركبوه. نجيو لهنايا عندي في PC، راه البلاصة الخضراء هي اللي فاش كتركب. هانتوما شوفو البلاصة. صافي، فاش كتركب ليه الضو كتشعل عندو هاد البوله الحمراء هادي، زعما راه الضو دايز وما شاعلش. نسيت ما هضرت لكمش على télécommande صغيرة تقدر تجلا دغيا. الطونات ديال الطفيان وديال الشايل، هادي باش كتبدل fonction، هادي ديال هاديك الفيشه اللي ركبتها في ال PC، هادي ديال ال USB الا ركبتي ال USB هنا درتي فيها المزيكا، ولا درتي بلاصة درتي هادي ديال ال USB. هادو اللي بقاو تيتحكموا في ال USB باش دير pause، play المزيكا من ال USB. وخلاص زيادة الصوت، تزيد الصوت وتنقص في اي حاجة. خلاص، غير المشكلة انه هاد ال woofer هذا الا كنتي منقص الصوت بمرة، بحال الا كنتي قاطعه ومشات لك ال télécommande، تقريبا بحال الا هزك الماء. علاش؟ حيت هو ما فيهش البلاصة منين تزيد الصوت، وخلاص هاد النوع هذا ما فيهش البلاصة منين تنقص ال basse ولا تزيد ولا كدير ال réglage ال basse ولا ما كاينش. هنا الا ما بغيتش نخدم لكم المزيكا بحال هاد الشكل هذا، عرفوا راكم ما دايرينهاش، حيت انا دابا مركب الخيط، ماني مركب الخيط في ال PC، خصك تكون دايرها في TV. المهم ندير fonction. دابا رجعت للبلوتوث، دابا TV مزيكا تخدم. نطيحو ليه البلاصة تاع الحد ونزيدو سميتو، ندير save. الصوت، مازال ال basse زايد. هذا راه ال basse طايح، وشوفوا كيفاش داير. انا شوفوا غنرد ال basse نزيدو مزيان، وشوفوا كيف كتحسوا الدنيا داير. Welcome to Dolby Atmos. Please put on your headphones. It's a new way to experience sound. Unlike stereo, which is limited to two audio channels. هذه قضية ديال ستيريو، ديك الفيشات اللي اللور وحده تتكون اليسار وحده كتكون اليمين. هنا مزيانه باش درت هاد الفيديو هذا. دابا راه مقلوبي، شفتو بان فاش داروا الصوت في هاد الجهة هذا سمعت في هذا. تيخص ندير واحد هنا، ندير واحد في الجهة الاخرى ونشوف واش تسمع. دابا حتى الميكرو عندي راه في الجهة اليمين اللي غادي ما تسمعش مزيان. دابا صحيح عندي دابا هذا كتسمع الصوت اللي على اليسار ولا كتسمع الصوت اللي على اليمين. شكون يحتاج يميز ستيريو؟ كاين في المزيكا تتبان عادية، ولكن ستيريو في شي فيلم طوموبيل دايزه تسمع ان الصوت جاي من اليسار غادي اليمين، ماشي هي غادية هكا وانت كتسمع الصوت داير هكا. شي حاجة ماشي logique. باش نخدمو خلاص البلوتوث في ال woofer، كتجي ال function هنا تخدم البلوتوث، ولا كتجي ال function في ال télécommande وتمشي للبلوتوث. هي مجرد انه يتربط غادي تحبس. حنا غنشوفو دابا التطبيق، قلبوا على البلوتوث. البلوتوث هو هذا، قابل كاين هنا عندنا off، نديرو ليه on، هو يقلب على سميتو ديالنا هي اللي ما هو طلع هو SA20. ممكن تعاود تسميها كيما بغيتي، ولكن حنا خليوه ما تيهمناش. نبركو بحال هاد الشكل هذا، هو غادي بغا تكونيكتا معاه، عطانا message قالنا واش بغيتي تكونيكتا معاه، غادي نديرو ليه OK. مجرد ان درنا OK تكونيكتا، كتشوف هنا صافي حبس، مبقاش كي زيكزاك. ايوا هذه هي نهاية الفيديو، نتمنى يكون عجبكم.